الرحمن الرحيم. أيها الأخوة المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. نحييكم من ولاية نخل في ثاني أيام عيد الفطر المبارك، ويسعدنا أن ننقل لحضراتكم على الهواء مباشرة المهرجان الشعبي الذي سيقيمه أبناء نخل تحت الرعاية السامية لحضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، احتفاء بمناسبتين معا، عيد الفطر المبارك والمقدم الميمون لحضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، حيث تتشرف ولاية نخل بقضاء جلالته عيد الفطر بين أبنائه في الولاية، وهو لا شك شرف تميزت به ولاية نخل ومنطقة الباطنة بأسرها، وهو نهج قابوسي سامي يتكرر مرة أخرى هنا في ولاية نخل، حرصا من جلالته على قضاء الأعياد والمناسبات تلو الأخرى بين أبناء شعبه، مشاركا إياهم فرحتهم وابتهاجهم، متلمسا جلالته مطالبهم واحتياجاتهم، ضاربا أروع الأمثال للتقارب والتلاحم بين القائد وشعبه الوفي. وقد استقبلت نخل القائد المعظم بكل الحب والترحاب والسعادة والبهجة، فقد ازدانت الولاية من أقصاها إلى أقصاها بصور جلالته وأقواس الزينة وأعلام السلطنة، فرحة بالمقدم الميمون. وما مهرجان الرخاء إلا دليل صادق على المشاعر الفياضة بالحب والولاء الذي يكنه أبناء نخل لجلالته المعظم. أيها الإخوة، إن إقامة مثل هذه المهرجانات الشعبية يساهم بفاعلية على إحياء التراث العماني العريق والموروثات الأصيلة وحمايتها من الاندثار، على اعتبار أن التراث هو موروث لنا وبيننا وسيورث للأجيال القادمة بإذنه تعالى. من هنا تبرز أهمية الحفاظ على التراث من خلال هذه الفعاليات وهذه المهرجانات التي تجسد تاريخا وفنونا أصيلة. وقد تميز أبناء نخل في إحياء مهرجان الرخاء، حيث يشتمل المهرجان على 7 لوحات يشارك في أدائها الفاني 2500 طالب وطالبة،
إضافة إلى 2600 فرد من فرق الفنون الشعبية. واللوحات هي اللوحة الطلابية تجسد الملامح التاريخية والحضارية والحرف خاصة الزراعية منها، والتي تشتهر بها ولاية النخل، مثل لوحة شعار الولاية. سيتم في هذه اللوحة تجسيد قلعة نخل الشهيرة وعين الثوارة كمعالم تاريخية وطبيعية. ولوحة المآثر ستقدم ما تشتهر به نخل من جودة الخط العربي والاهتمام باللغة العربية ونقش المحاريم التي تشتهر بها مساجد الولاية. لوحة النخلة تبرز أهمية النخلة في حياة الإنسان العماني، وتجسد كذلك الاهتمام السامي بها، وستبرز كيفية تعامل الإنسان مع هذه النخلة والاستفادة من كل شيء فيها. لوحة الحصاد ستبرز الحياة الطبيعية في وادي ميستل الذي يشتهر بزراعة كافة أنواع الفاكهة التي تجود في المناطق الباردة. الفنون الشعبية ستقدم في المهرجان في لوحة واحدة تمثل فنونا مختلفة تشتهر بها السلطنة عموما، مثل الهمبل المصحوب بالخيل والرزحات والكيدة وفن الروض، انتهاء بفن العزي. أيها الإخوة المشاهدون، احتشد هنا في أرض المهرجان مئات من المواطنين من أبناء ولاية نخل وأبناء ولايات الباطنة المجاورة من جنوبها وشمالها، أتوا مشاركين مبتهجين فرحين بالمناسبتين معا، عيد الفطر المبارك ومقدم صاحب الجلالة المعظم إلى ولاية نخل. وقد جادت قرائح الشعراء بالأبيات الشعرية المعبرة بهذه المناسبة. أيها الأخوة المشاهدون، الموكب السامي لمولاي حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم يقترب رويدا رويدا إلى أرض الاحتفال
الذي سوف يشرفه جلالته بمقدمه الميمون، مشاركا جلالته أبناء الولاية وأبناء شعبه بشكل عام في إحياء هذا الاحتفال الشعبي الذي أقامه أبناء الولاية له مهرجان الرخاء. يصل مولاي حضرة صاحب الجلالة الآن إلى أرض الاحتفال. مولاي حضرة صاحب الجلالة، كل عام وجلالتكم بخير. حللتم كريما بصيح الرخاء بعد أن جعلتم الوطن العزيز رخاء، وأرسيتم نهجا من العدل حتى في انتشار رقعة الفرح، والذي تتشرف نخل بتاريخها الضارب في القدم وبحاضرها الزاهي بعطاء عهدكم الميمون أن تكون اليوم وجهة الفرح العماني، وأن يقدم أبناؤها لوحة ولاء ووفاء بين يديكم يا صاحب الوعد المنجز، عرفانا بكل ما أعطيتم فأجزلتم العطاء لبلدكم ولشعبكم الوفي. وتجود قرائح الشعراء بجميل النظم وقوة اللفظ وحلاوة الجرس وألق المعنى عندما تنظم القصائد في من بنوا للثقافة والحضارة قصرا منيفا، حيث يتشرف أحد شعراء نخل المعدودين بإلقاء قصيدة بهذه المناسبة بين يدي جلالتكم، إنه الشاعر الشيخ سليمان بن خلف الخروصي. بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، حفظكم الله ورعاكم. مولاي، أن أقف بين يدي جلالتكم لأنشد هذه القصيدة وأرفعها إلى مقامكم السامي. هنيئاً أيها الملك العظيم، هنيئاً أيها الملك العظيم، سما بجلالك المجد الجسيم. هنيئاً سما بجلالك الإسلام دوماً، سما بجلالك الدين القويم، سما بجلالك الإفضال حقاً، سما بجلالك الشرف الصميم. هنيئاً أيها الملك المفدى، سما بجلالك الخلق العظيم.
هنيئا أيها السلطان هادي عمان زهت بحبكم تغتهيم وإنك نعمة لعمان حقا وإنك منقذ بر رحيم فشعب مخلص حر أبي وملك عادل بطل حكيم هما أصل التلاحم والمعالي هما أس البناء بذا يقوم هما متلازمان هوى وقلبا هما روح الحضارة والرسوم وذان هما قد اجتمعا بعصر به قابوس قائدنا العظيم وذان هما قد اجتمعا بعصر به قابوس قائدنا العظيم فحسبي تلكم الجولات نهجا مضيا إنه النهج القويم فذلك برلمان مستنير ومفتوح يباركه العليم قبسنا من جلالتكم هداه به قد يهتدي الشعب الكريم قبسنا منه يا مولاي نورا فصار الكل مبتهجا يهيم وأعظم منجزات باهرات هداها ذلك العقل السليم فأضحت معجزات خالدات مضيات لها شان جسيم لقد عرفتك قادات البرايا بأنك قائد فذ حكيم مناك بأن يعيش الناس سلما وهمك فيهم الأمن العميم مليكي هذه نخل تباهي جميع الكون من طرب تهيم بموكبك العظيم سمت علان وكل المجد موكبك العظيم بكم فخرت وقد لبست ردان قشيب الحسن طابعه وسيم بمقدمكم زهت وسمت فخارا ولملا والمليك بها مقيم رعاك الله من ملك همام بحيث تحل تزدهر التخوم فيا نخل افخري وخذي مكانا له في المجد خط مستقيم مكانك في البرايا في علو عظيم الشان يغمره النعيم بكم تختال فخرا واعتزازا بحق حفها الخير العميم فأهلا بالمليك وألف أهل حللت قلوبنا حيث الصميم بعيد الفطر أرفعه هنان له يتفضل الملك الكريم مشاركة المليك الشعب طبعا بأعياد هي النهج القويم أعتك عناية المولى دواما ووفقك الإله بما تروم أراك الله ما ترجو بلطف وعم جلالك الحظ الجسيم لقد كملت مكارمكم وسارت مسير الشمس ليس لها غموم يقر الكون أنك ذو اقتدار فأنت الجوهر الفرد الحكيم ودمتم للمعالي والعوالي جلالتكم لك المجد العميم وعشتم للغروبة خير ملك هنيئا أيها الملك العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you.
قلبي به تفخر. بمياه الثوارة يبدو، بمياه الثوارة يبدو كسفينة، كسفينة، كسفينة في تاريخ تبحر. Thank you.
ولادي يا ولادي شلوا الصوع والمخرب شلوا الصوع والمخرب يا ولادي يا ولادي شلوا الصوع والمخرب شلوا الصوع والمخرب من تباشير الزبد نخرف الزبد نخرف يا ولادي يا ولادي شلوا الصوع والمخرب شلوا الصوع والمخرب يا ولادي يا ولادي شلوا الصوع والمخرب شلوا الصوع والمخرب من تباشير الزبد نخرف الزبد نخرف يوم سمعنا سيدي قابوس نحفظ له أمره نهتف يوم سمعنا سيدي قابوس نحفظ له أمره نهتف احنا غرسنا فسايلنا وحصدنا فسايلنا وحصدنا احنا غرسنا فسايلنا وحصدنا فسايلنا وحصدنا جنب الفلك من خيرها نغرب من خيرها نغرب يا ولادي يا ولادي شلوا الصوع والمخرب شلوا الصوع والمخرب يا ولادي يا ولادي شلوا الصوع والمخرب شلوا الصوع والمخرب Thank you.
مشمشنا خلوا الهموم رجال جنب الفلك وصف العيونة جنب الفلك وصف العيونة يو داني داني يو داني يو دان يو داني داني يو داني يو دان يو داني داني يو داني يو دان سلف علم وخوف رمان والجوز مايل في غصونة Thank you.
تفوح العلم، تفوح العلم والحكمة
خذ لي من جاب الناقل صبع الريخان مشتاق انا لمعلمي ودرسي معاه يا ولدي كل من حفظ آيات ربي بيرعاه يا ولدي كل من حفظ آيات ربي بيرعاه ويا بخت من يحمل كتاب الله بيمناه وكل من كتب حرف وآية بيلقاه في اللوح مكتوب فعاله ومسعاه في اللوح مكتوب فعال ومسعاه كتاب الله ما أغلى يزيد العقل إحساسا وآيات الهدى فيه تضيء القلب نبراسا كتاب الله كتاب الله كتاب الله ما أغلى كتاب الله كتاب الله كتاب الله ما أغلى كتاب الله ما أغلى يزيد العقل إحساسا وآيات الهدى فيه تضيء القلب نبراسا كتاب الله كتاب الله كتاب الله ما أغلى كتاب الله كتاب الله كتاب الله ما أغلى الحمد لله عظيم الشان وعالم الإسرار والإعلان نحمدك اللهم حمد الأوفياء آمين العابدين الخاشعين الأولياء آمين حمدا يليق بجلال الله آمين جل عن الأمثال والأشباه آمين ثم الصلاة والسلام تترى آمين على النبي خفية وجهرا آمين هو النبي المصطفى المختار قد قال قولا ما به غباري تعلموا العلم ولو بالصين ثم قرنوه بالتقى والدين يا طالب العلم ائته من بابه فالعلم يسمو بالذي يحظى به إن تقصد الخير ترى الخير أتى فلا ترم بالعلم شرا يا فتى فالعلم بئر لا يرى ما داخله آمين إلا إذا تبينت مداخله آمين هيا هلموا تنظرون ما به آمين وبادروا تكون من طلابه آمين تعلموا قراءة القرآن آمين لتغرسوا مبادئ الإيمان آمين ألا تروا أن الأولى تقدموا آمين وجاوزوا الجوزاء بما تعلموا آمين قد غربوا بنوره وشرقوا آمين وأيمنوا وأشأموا كي يرتقوا آمين امتثلوا لما نهى وما أمر آمين وقبلوا جميع آيات السور آمين لله ما خابت جباه عابدة آمين راكعة لوجهه وساجدة قوامة صوامة في شهره آمين عاملة عليمة بقدره آمين قد أنزل الرحمن هذا الفرض آمين على العباد والحبيب حظا آمين من صام إيمانا بنفس مؤمنة آمين قد أصبحت أعماله مزينة آمين تدعو له ملائكة الرحمن آمين أن يقترن بالحور في الجنان آمين طوبى له والله ثم طوبى آمين لقد محى الآثام والذنوب آمين وفي الجنان جاور المختار آمين والشهداء والصفوة الأخيار آمين قد هلل المئات والألوف آمين وبيننا قد دقت الدفوف آمين إذ طل عيد الفطر بالسعادة آمين فرفرفت أعلامنا كالعادة آمين فالعيد عيدين هنا يا نخلوا آمين بما رأينا من ضيوف نزلوا آمين شرفت يا سلطاننا البلاد آمين
القابوس أنت المفرد المنادى، ندين بالحب الكبير والولاء، فلن ترى منا العقوق والقلاء، ندعو لك المهيمن المعبودا بأن تكون الحاكم المحمودا، وصل يا رباه ثم سلم على الرسول العالم المعلم وآله وصحبه الأخيار والمقتفين سيرة المختار. وعسى الفرح يحضي قدومه، هناك عيدك يظهر الله وعسى
عسى الفرح يحظيك دوما. يا مرحبا قايد وطن حبوس يا ربي يدوم، غصن الشجر لجلة تدنى وتتراحى بالدار القدومة. شجر لجلة تدنى تترحب الدار بقدومة. يا مرحبا قايد وطن حبوس يا ربي يدوم، غصن الشجر لجلة تدنى تترحب الدار بقدومة. ويا مرحبا قايد وطن حبوس يا ربي يدوم، غصن الشجر لجلة تدنى تترحب الدار بقدومة. يا مرحبا قايد وطن حبوس يا ربي يدوم، غصن الشجر لجلة تدنى وتتراحى بالدار بقدومة.
Thank you.
على العيد شفتك زاهي على العيد شفتك طالع كما وجه القمر فرحتنا كل يوم جيدك زاهي على العيد شفتك زاهي على العيد شفتك طالع كما وجه القمر فرحتنا كل يوم جيدك يا مالك روح الخبر يا مالك روح الخبر نفنف على طول النظر طيبني للمسك السمر زاهي على العين شفتك زاهي على العين شفتك طالع كما وجه القمر فرحتنا خليوم جيدك حبيب البدر شوف طلعت حبيب البدر شوف طلعت يندى على غصون الزهر زان السمر نور زوته زاهي على العيد شفتك زاهي على العيد شفتك طالع كما وجه القمر فرحتنا خليوم جيدك نازل مثل ديمة فرح نازل مثل ديمة فرح تمطر على مد البصر قلبي على الشوف انشرح زاهي على العين شفتك زاهي على العين شفتك طالع كما وجه القمر فرحتنا خليوم جيدك يا مرحبك يا هلا طيف العز والهنا نورك عام بين الملا بدر العيد والمنى بدر العيد والمنى يا مرحبك يا هلا طيف العز والهنا نورك عام بين الملا بدر العيد والمنى بدر العيد والمنى بس لك ثوب السعد في مغناك طاب النظر غالي الشوف والوعد محلى البدر والسمر محلى البدر والسمر يا مرحبك يا هلا طيف العز والهنا نورك عام بين الملا بدر العيد والمنى بدر العيد والمنى الورد والريحان يوم الهل غاليها مال العود بالرمان تسلم يدي راعيها تسلم يدي راعيها يا مرحبك يا هلا طيف العز والهنا نورك عام بين الملا بدر العيد والمنى بدر العيد والمنى مرحبك يا هلا طيف العز والهنا نورك عام بين الملا بدر العيد والمنى بدر العيد والمنى يا مرحبك يا هلا طيف العز والهنا نورك عام بين الملا بدر العيد والمنى بدر العيد والمنى يا داني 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 قول كده يلا
زاحف البرقيناهم وصلا يبتطير ويوم نادى البشر صاحب البرقيناهم وصلا يبتطير ومن صغيري وكبر صبر عيل مكرم فنحث المسر ويوم نادى البشر صاحب البرقيناهم وصلا يبتطير ومن صغيري وطننا بالروح وحدود الرهاية هو ماني ملقاك المعنى ما زيبك في الدار زايد
تستبشر بوصول قابوس الهمم وتمضي يا ديرة لشرايات الذرة وتستبشر بوصول قابوس الهمم طابت ليالي السعد والصدر انشراح وتقلدت شاذون من الفرحة وسام وتمضي يا ديرة لشرايات الذرة وتستبشر بوصول قابوس الهمم Yeah.
الزمطي يا درا ونشلرا يا تلفرح واستبشر بوصول قابوس الهمم والزمطي يا درا ونشلرا يا تلفرح واستبشر بوصول قابوس الهمم طابت ليالي السعد والصدر انشرح وتقلدت شاذون من الفرحة وسام والزمطي يا درا ونشلرا يا تلفرح Yeah.
اللهب اسود سند الظهر اسود عند الخطر اسود طول الدهر اسود سمح النفوس اسود سيف تروس اسود جنود قابوس ايواب الحمد لله الاحد واحد احد فرد صمد رافع سمان بلا عمد متعظم عن كل ذات والملك لله دوم نرفع تحيات الفخر لقابو صديقا من نصر فقر وما مثل فقر بان ذكرى فضله بات والملك لله دوم أيواب يا سيد العالم سلام سلام لك راعي السلام كل شهد لك بالتمام وقمع المحافل شاهدات والملك لله دوم إن كان قالوها اليوم حنا شهدنا لك بدوم يا سيدي عزك يدوم وسنين عد لك دايمات والملك لله يدوم أيواب قابوس شي يذهب عقل مشهود لا قول وفعل لأمان حققت الأمل قابوس شمس المكرمات والملك لله يدوم نلت المكارم يا نخل قابوسنا الغالي وصل حل السعد والعيد هل وتفاخري في الطايلات والملك لله دوم أيواب سلطاننا حزت الشيم سحابة تمطر ديم انقلت قولك بايتم قول الحكم والمعظات والملك لله دوم يا بحر الطامي في المدد يا شهم ما يعداك حد ينسناد من لا سند في العز ترقى بك صلات والملك لله دوم أيواب يا عمان يا دار الصقور نثري لشاذون الزهور يا شعب هل بالسرور نقوم عيدك زاهرات والملك لله دوم فرحة أهل نخلك ملت بالمقدم السامي علت بالخير والسعد بشرت شاذون حزت المكرمات والملك لله دوم أيواب يا سيدي عم السرور بالصعب أو باب الظفور مستل والمحبيل نور المهالي لزانت بك صفات والملك لله دوم في الطو والحسنى الطوف ألوف في الأبيض ألوف حلبان ميدان وصفوف ما مثلهم في النايبات والملك لله دوم أيواب نخل المدينة والحصن زادك حسن فوق الحسن قابوس الطال المزن فايض علينا بالهبات والملك لله دوم أيواب سيح الرخاء عم الرخاء سخاء وما بعد سخاء ما لان صفا أو رخاء صب القبال الراسيات والملك لله دوم أيواب يا سيدي نهديك حب المحب للي يحب إن غاب عنا يرتعب ويعيش هم المضنيات والملك لله دوم يا سيد مقامك عظيم يفديك شعبا ما يضيم إن لاح فصاف يا غيم خلوا الرهايف ما طرات والملك لله دوم أيواب يا ديرتي رفع الألم رفعه في عالي القمم محد عما محد أصم وافعالنا له شاهدات والملك لله دوم يا أرض ما تخشى النزال محال تتوانى محال عند المحن نحن الرجال عين وزند ساهرات والملك لله دوم أيواب علوا البيارق والرسوم يصغور في الساحة تحوم قابوس قايدنا يدوم نرسم مع أهل المقبلات والملك لله دوم أيواب
الباب يا سيدي جمع الملا نسدي لكم كل الولاء في المجد دومك والعلا تبني عمان المنجزات والملك لله هدوم صلوا على خير الأنام يشفع لنا يوم الزحام لأتى فيها وما ملام تشهد لصاحبها الرفات والملك لله هدوم والمسلم كبر We'll be right back.
وهكذا أبدع أبناء ولاية نخل في مهرجان الرخاء في تقديم أجمل اللوحات التي جسدت الموروث العماني من التراث الخالد، حيث عبرت كل لوحة عن جانب من حياة العماني المرتبطة بأرضه الطيبة التي لا تنبت إلا طيبة، واعتزاز العماني بالعادات العريقة الأصيلة والتراث الخالد المستمد من تاريخ وعراقة عمان الحبيبة، مواكبين روح العصر في آن مع. وهكذا امتزجت فرحة العيد بفنون الرسحة وهمبل الخيل والعازي مع شذا الكيدة العاطر في مهرجان الرخاء في بلد الرخاء نخل. حازت الفخر نخل إذ بها قابوس حل، فبه عم الهنا وبه المجد اكتمل. أخذنا لحضراتكم أيها الإخوة المشاهدون من ولاية نخل مهرجان الرخاء تحت الرعاية السامية لحضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير.